السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث الثقة ومن قناة اثاث الثقة. كما وعدناكم خوتي، اثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد. اليوم درنا لكم هذا la vidéo خوتنا مخصص ب les tables salle à manger. خوتنا بسم الله، اليوم راح نبدا لكم les salles à manger اللي عندنا خوتنا كاع في ال hêtre، c'est du hêtre كاع en bois hêtre. خوتي راح نبدا لكم بالارابات هذه خوتنا اللي راكم تشوفوا فيها، يعني تحفة ما شاء الله. السعر تاعها كتواسي 12 مليون و800، راهي في ال promotion 8 مليون 800 خوتنا، اللي فيها ست كراسة كما راكم تشوفوا فيها، la chaise تاعها بزاف شباب، يعني حاجة ما شاء الله. pied تاعها خوتنا شكش داير، مخدومة هنايا حاجة ما شاء الله خوتنا. وال fond تاعها خوتي راكم تشوفوا كيفاش داير، فيه زجاجة من الفوق. السعر تاعها نعاود نوضح لكم خوتي، يواسي 8 ملايين و800 خوتنا. كيما وعدناكم عند اثاث الثقة، يعني راكم رايحين تلقاو برومو بزاف خوتي، وحنا رانا لهنايا غير باش نديروا المجهود تاعنا خوتنا، وحاجه مليحة للجزائر خوتي، وربي يحفظكم. زيدوا تابعونا، proposer كم هاد la table كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا، تواسي 10 ملايين و800. الان كرسي تاعها شوش داير خوتي، يعني تقعد confortable، يعني حاجة ما شاء الله. الموني تاعك ما يتوشيش خوتنا لي تاع درنا لها زجاجة fumée. Toujours 45 خوتنا في la table. شوف كش مخدومة هنا design ديالها. La chaise تاعها capitonnage في خوتي، فيه في الظهر وفي القاعدة. السعر تاعها خوتنا تواسي 10 ملايين و800. ملاحظة الاخ تفضل، شو la chaise ديالك اش داير؟ خاوتنا هاد الطابله خاوتنا فيها ست كراسة، السعر تاعها 10 ملايين و800، 2 مليون 800 خاوتي. زيدوا تفضلوا معايا كيما شرحنا لكم la table ال hêtre هذيك خاوتنا، عندنا فيها les couleurs، فيها ال plan تاعها كيما راكم تشوفوا فيها، يعني ما شاء الله حاجة تحفة و très très bien fini. La chaise تاعها خاوتي يعني حاجة solide وفي ال hêtre، والسعر تاعها 8 ملايين و800 خاوتنا، راهي promotion. والسعر السابق تاعها خاوتنا كاش تواسي 12 مليون 800، دوك راهي في ال promotion 8 ملايين و800 خوتنا. هاد la vidéo مخصص les tables salle à manger خوتنا، تفضلوا معايا خوتنا. كيما راكم تشوفوا هاد la vidéo يعني مخصص قلنا لكم ب les tables salle à manger خوتنا، ولا انا راه كاين الخير ما شاء الله، يعني حاجة très très bien finie خوتنا، و toujours نقعدوا في ال hêtre. راح نبداو لكم بال ovale هذه يا خوتي اللي فيها six chaises كيما راكم تشوفوا خوتنا. La chaise تاعها ما شاء الله، capitonnage تاعها في l'antitache خوتنا fixe، la chaise ديالها fixe خوتي. نزيد لكم واحد الملاحظة خوتنا، تفضلوا معايا. La table هذه ال ovale خوتي تحفة ما شاء الله. Les pieds تاعها خوتنا ناونات، يعني حاجة قوة ما شاء الله خوتي. درنا لكم هنا زجاجة برونز، السعر تاعها خوتي تواسي 10 ملايين و800 خوتنا. عندنا فيها هذه، عندنا فيها ال ovale، وعندنا فيها ال rond، وعندنا فيها ال huit chaises، وعندنا فيها ال six chaises، وعندنا فيها ال quatre chaises خوتنا. دوكا راكم راح تشوفوهم كاع. نبداو لكم بال huit chaises تاعها. هذه ال huit chaises تاعها خوتنا ovale، capitonnage تاعها خوتنا هاو كيما راكم تشوفوا في l'antitache. Métrage تاعها خوتنا فيها 2 مترات و20 كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا. السعر تاعها تواسي 12 مليون 800. ورانا هنا اثاث الثقة يساعدوكم خوتنا، ورانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. وخوتنا هذا الشيء كاع من فضل الله عز وجل. وكيما راكم تلاحظوا les pieds تاعها كاع en hêtre. زيدوا نروحوا نشوفوا خوتي موديل واحد اخر في ال ovale miel flammé كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. حاب يقول عندنا فيها les couleurs. نبدا لكم خوتنا la chaise تاعها. يعني ال pied تاعها شش داير خاوتي، الله يبارك تحفة ما شاء الله. les accoudoirs هنايا فيها ست كراسة خاوتنا، six chaises. السعر تاعها تواسي 11 مليون 800 خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها في المية flammé toujours، les pieds toujours en hêtre. نروحوا خاوتنا للايفون، la table ايفون quatre chaises، تفضلوا معنا. La table ايفون quatre chaises خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها في ال hêtre. Les chaises تاعها بزاف شابين خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. Toujours خاوتنا les chaises خدمناهم لكم fixe، puisque toujours خدمناهم لكم fixe، puisque خاوتنا حنا شعب جزائري toujours ريحو في la chaise هكذا، تما خممنا على مصلحتكم. خاوتي نعطيكم واحد الملاحظة، هاد la table خاوتنا démontable على جال السياق، ولا الانسان يرفد غير هكذا démontable، يبقاو les pieds في القاعة وال dessus تاعها يتنحى. نزيدو نروحو خاوتنا la table هذه اللي تحفة ما شاء الله، فيها six chaises toujours 45، كراسة تاعها بزاف شابين خاوتي، يعني حاجة bien finie. السعر تاعها خاوتنا تواسي 10 ملايين و800 en hêtre خاوتنا. الاخ تفضل وريهم les pieds تاعها، les pieds تاعها خاوتنا plein، حاب يقول hêtre A plus première. نروحو خاوتي للطابله ال pied 16 six chaises pied carré، يعني حاجة تحفة ما شاء الله. Capitonnage تاعها خاوتنا اللي راهو à la mode دوكا في ال miel في ال marron في الباج، اللي يتماريالك مع كلش، يعني العفسة اللي ديرها في الصالون تاعك راح يتماريالك مع capitonnage. هذا هو خاوتنا ال pied تاعها carré كيما راكم تشوفوا plein، يعني كاع en hêtre، فيها زجاجة برونز من فوقها، والسعر تاعها خاوتي 10 ملايين و800 خاوتنا. عفوا السعر تاع الطابله ايفون 7 مليون 800، 7 ملايين و800. Quatre chaises طابله ايفون quatre chaises 7 ملايين و800. نروحوا لهذا الموديل اللي تحفة ما شاء الله خاوتنا، يعني حاجة très très bien finie، اللي فيها six chaises capitonnée في الظهر وفي القاعدة خاوتنا في ال beige. Les pieds تاعها بزاف شابين، تفضلوا معنا. واتى الثقة خاوتنا راهي في خدمتكم، يعني اتصلوا رانا هنايا ماشي مشكل خاوتنا، نوضحوا لكم كلش، وكما راكم تتابعوا فينا رانا هنايا. هذه فيها six chaises خاوتي، ست كراسة، السعر تاعها 10 ملايين و800. نروحوا la salle à manger ايفون six chaises خاوتي، بروبوزينا لكم ال quatre chaises، دوكا جبنا لكم six chaises، وعندنا فيها ال huit chaises خاوتنا. La chaise la plupart راهو كاع هاد ال capitonné اللي راهو داير ال buzz خاوتنا، اللي خاطش علاش الناس دوكا ولا يصرى لهم problème في des chaises يحبوا يبدلوا ال capitonnage. خاوتنا حنا درنا لكم capitonnage اللي راه رايح يتماريا لك، يعني مع ال cache-rideau يتماريا لك مع الصالون ديالك، يتماريا لك مع كلش، ال beige ال miel ال marron مخلط. عندك الكرسي تاعها خاوتنا toujours fixe كيما راكم تشوفوا، حاجة صحيحه ما شاء الله، يعني كاع في ال hêtre. كيما مقبله ما وضحت لكمش مليح، لهنا خاوتنا démontable كيما راكم تشوفوا فيها démontable هنايا خاوتي، يعني الانسان يقدر يسيق وكذا. الزجاجة تاعها fumée، والسعر تاعها خاوتنا 10 ملايين و800. وراكم هنا خاوتي، وبارطاجيو هاد la vidéo ال maximum باش من اللي شاف يشوف. وخاوتي كيما وعدناكم اتى الثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتي. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. سلام، يوم سعيد.